بالنسبة للبنات اللي كاينين في اسطنبول، بنات ولا عيالات اللي محتاجين حوايج ديال البنات. شوفوا غدا ان شاء الله. المهم دخلوا دابا، نحط لكم النمره، دخلوا عليا، اتصلوا بيا باش غدا ان شاء الله تجيو مجموعين، كل وحده تاخذ اللي قسم الله، تاخذ la taille اللي جاتها. كاين كوستيمات، كاين كساوي، كاين كبابط، كاين ال soutien وال pièces ديالهم باقيين جداد، كاين شي ب ticket وشي بلا ticket. شوف راه اقسم بالله الا عندي هكذا ديال الحوايج باقيين بال ticket. راه دابا donc غدا مع 2 ديال النهار غادي نوزع الحوايج ديال البنات، الصبابط، ال pièces ديال البحر، الجلال بالقفاطن، التريكوات، الكبابط، كلشي. فمازال كنجبد، فشوفوا نتوما راه هادشي راه كثير بزاف، فهمتوا؟ كاين بزاف هادشي، كاين حوايج جداد ديال اديداس. شوفوها بحال دابا هاد deux pièces هادي والسروال ديالها عندي منها جوج، عندي جواكت ديال الجلد. ها فهادشي كما تشوفوا كثير وباقي كاين قدو في داري اللي في التقسيم. غدا ان شاء الله غادي نجيبهم. فالناس اللي مهتمين اخوتي البنات والعيالات يتواصلوا معايا. شوف هادشي باقي جديد، ها نتوما كاين اللي جديد وكاين اللي قديم باش ما نكذبش عليكم. هذه والله عمري لبستها باقي. فكما قلت لكم اخواتاتي ها هما الصبابط عندي في الالوان واشكال، باقيين جداد. شوفوا راك انا كنت كنتكيس على حاجتي. هادو عندي في الكحال، في الازرق، في الخضر، جميع الالوان. راه ماشي هادو، راه كاين بزاف بزاف ديال الصبابط شي عندي مخبعين غنجيبهم غدا. ولكن حتى هنا راه كاين بحال دابا هذا راه قلت لكم 41، الناس اللي كيلبسوا 41 عندنا بزاف بزاف، فهمتوا؟ عندي بزاف ديال البنات هنا 41. هذا نبيعها. شوفوا ال talon، شوفوا ال talon باقي جديد كيحمق. هذا عندي ال costume ديالو، فهمتوا؟ كاين les غات ها هما. الله يا رب الله، المهم بزاف. خليني حتى نجبد لكم بحال هادو ديال هاد البرد. شوفوا تخرجوا رجيلاتكم. شوفوا هذا يقدر يصلح رجال، هذا نخليه. نشوف هذا تيصلح رجال، يصلح ماشي مشكل يصلح. هذا 40 حطوه هنايا. المهم شوف كاين بزاف، انا كنجبد لكم، نتوما توصلوا مع ديك النمرة ويكون خير. شي mix. شوف شوف باقي ال ticket اديداس. هادي ديال الرجال. هاك اختي شتي، ما غنعطيهمش لخواتاتي على فكرة. اختي كتعاوني باش نخرج هادشي من الدار وصافي. هادوك اللي تيقولوا لي بدل السمية ديال la clinique، شوية ça va؟ non، شوية ça va؟ لا، واحد السمية ديال واحد la clinique خدمت عليها سنين، انتشرت في جميع المواقع، في جميع عالميه، امريكانيين تيجيو عندي، المانيين. البارح انا جاني واحد مغربي عايش في ايطاليا، جا عندي قال لي ما تنعرفكش، قال لي انا تنعرف صوفي كلينيك. قلت ليه انا مولاها. قال لي والله اخويا ما تنعرفك. وانا نوريه التصاور ديالي قبل، قلت ليه انا راه صوفي طالوني. قال لي عمري ما شفتك. قلت ليه زعما انت في التيك توك وعمري طلعت؟ قال لي لا لا لا، انا footballeur وكنتبع غير الكره وكنتبع غير الكره ديال اوروبا، انا خالق ومربي وكلشي في ايطاليا. تجي انت ولا انت تقول لي بدل السمية ديال la clinique؟ لا، عمري ما تبدل. شوف، لا سميه ديال la clinique، لا سميه ديال الصالون، لا سميه ديال agence de voyage اللي خرجت ليا طالون ترافل، لا اي حاجة عندها علاقة بالعمل ما غاديش نبدلها، لانه صوفيا كلينيك معروفه، ولات معروفة عالميا، المغاربة كيعرفوها، الجزائريين، الاوروبيين، الامريكيين، الخليج. فما يمكنش ليا انا نبدل. شنو غادي ندير مثلا؟ راه شحال من حاجة في المغرب كيقولوا لها سميتها فلان فلان، ولكن مولاها ما دايرش نفس السميه. ما غاديش نجي انايا غنبدل السمية لواحد ال clinique اللي هي بسميتي القديمه. راه صافي، او واخا ما كاع نقول انايا ديك صوفيا كلينيك نبغي نفتح ليها فروع، واحد بغى يشري عليا la franchise، علاش ما نبيعش ليه؟ نبيع ليه الا بغى يشري عليا. الناس ولاو دابا كيفكروا في العالميه، على موروكو مول سميتو مول، سميتو موروكو مول مش مول. ملي كيجي واحد براني ما تعرفش بان اذا لا علاقة بين اسم العيادة اللي هي brand، وغادي نديرها brand ان شاء الله عالمي، واسمي الشخصي. نقدر انا مثلا واحد جا عند صوفيا كلينيك ما يعرفنيش انا شكون هو. هاد صوفيا كلينيك، السمية ديال la clinique، مولا شكون هو الله اعلم. ماشي بالضروري الناس كلهم يعرفوني بانني انا هو مول الشيء، ماشي بالضروره. يجيو مرحبا بهم، l'essentiel السمعة ديال la clinique صوفيا كلينيك، ديال هذا الاسم صوفيا كلينيك، خصو يكون في المستوى اللي غادي يلبي جميع طلبات الزبائن، اللي غادي يكون لهم احسن استقبال واحسن الخدمات. هذا هو الهدف ديالي من صوفيا كلينيك. ماشي الهدف ديالي صوفيا كلينيك انها تكون في سميتي باش يعرفوني انا عندي clinique، non. انا من دابا الفوق بغيت ندير مشاريع ما تبانش سميتي، ما تبانش كاع لا صوفيا لا نوفل لا والو. داير مشروع داير لي قدور clinique، قدور شي حاجه، المهم ماشي بالضروري تبان سميتي ونخدم على راسي. سمحوا لي، الناس كيفكروا في البعيد، مشات ديك لا خصنا نديرها في سميتي باش، ماشي بالضروره. l'essentiel كتقدم خدمة زوينه، واخا تكون في السمية ما عرفت ديال من، ديال واحد مجهول الهويه، اي تكون الخدمات زوينة الناس غيجيو عندكم. هذا هو الهدف ديالي.